اخواتي وحبايبي طلاب الثانويه العامه، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مبدئيا كده لو انت بتتفرج على الفيديو ده يبقى انت واحد من الناس اللي لسه ماسكه في حلمها، حلم البلطو الابيض، السماعه، الناس اللي بتقول يا دكتور حلم العمر كله. لكن الوقت بيجري، تخيل كده انت فاضلك كام يوم، انت فاضلك 10 ايام واول امتحان يخبط على ابوابك. فانت قدامك دلوقتي حاجه من حاجتين، يا اما تقوم وتكمل يا اما تستسلم وتقول خلاص ده مش من نصيبي. فانا عايز اقول لك ان نصيبك هيتكتب دلوقتي بمجهودك في ال10 ايام دول. والنهارده بقى انا جاي اقول لك على 5 حاجات لازم تبدا تشتغل فيهم من اول يوم بعد العيد علشان توصل لكليه الطب باذن الله. وعايزك تركز معايا جدا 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 لان الكلام اللي هقوله في الفيديو ده مش هزار. بس قبل بقى ما نبدا في الفيديو بتاع النهارده، اتاكد ان انت مشترك في القناه علشان الفيديوهات اللي احنا هننزلها باذن الله الفتره الجايه قويه جدا وهتنفعك باذن الله. يلا بقى من غير مقدمات كتير نبدا في الفيديو بتاع النهارده. واول نصيحه هقدمها لك النهارده، اقفل كل مصادر التشتت. ودي اهم خطوه قبل ما تبدا مذاكره، لازم تمنع كل حاجه بتضيع مجهودك زي الموبايل والسوشيال ميديا. اولا الموبايل ممكن تقول ده انا بذاكر عليه، طيب اهدى كده بس وقول لي، هل فعلا انت بتمسك الموبايل علشان تذاكر، ولا انت بتمسكه بتعدي تشوف اشعار من الواتساب، على رساله من الانستجرام، على ترند تيك توك، على ستوري فيسبوك، والمذاكره كلها بتضيع عليه؟ والحل في الحته بتاعت الموبايل دي اللي انت تنزل تطبيق يقفل كل البرامج اللي على الموبايل وانت بتذاكر، بيقفلها لفتره معينه، او ببساطه خلي الموبايل بره الاوضه تماما وانت بتذاكر عشان تريح دماغك. وثانيا السوشيال ميديا، انا عايز اقول لك حرفيا ان كل ثانيه بتعدي عليك وانت بتقلب في الريلز او الشورت بتضيع درجه منك. فانت لازم تمسح كل الابلكيشنز الغير ضروريه مؤقتا، وحط نوت على المكتب عندك بعنوان كل 5 دقايق على السوشيال ميديا يساوي حلم بيضيع او درجه بتضيع. ونصيحه مني بقى في الحته دي، اعمل بيئه خاليه تماما من التشتت، مكتبك يكون نضيف، مفيش حواليك اي حاجه من عوامل التشتت. وتاني نصيحه النهارده، ذاكر بالذكاء مش بس بكم. انا عايز اقول لك بجد ان المذاكره مش بعدد الساعات، المذاكره الحقيقيه بيساوي كم معلومات زائد تثبيت زائد تطبيق. لان كتير من الطلبه دلوقتي بيقعوا في فخ مهم جدا، ان هم بيرجعوا يقروا الكتاب من الاول او بيسمعوا شرح لحاجات تانية اتشرحت من زمان، وهم سايبين اهم حاجه اللي هي الاسئله والمراجعه. فانت لازم تركز على نوعين من المذاكره، المراجعه النشطه والمذاكره بالاسئله. يعني وانت بتراجع تراجع باستخدام الخرائط الذهنيه، الالوان والصور. استخدم ورق صغير وانت بتذاكر فيه سؤال من ناحيه والاجابه من الناحيه التانية من ورا، علشان لو في حاجه عصلجت معاك تبص تلاقي الاجابه تفتكرها. طيب تذاكر بقى من الاسئله ازاي؟ بص، عندك كتاب الوزاره ممكن تذاكر منه، بنك الاسئله غوص فيه، عندك نماذج الوزاره اللي الوزير قال ان الامتحانات بتاعت الثانويه العامه متاخده منها اصلا، النماذج الاسترشاديه. هناخد مثال دلوقتي عملي. لو انت بتراجع دلوقتي احياء هرمونات، بلاش تقرا الدرس الاول في التنسيق الهرموني كانه قصه، لا، ابدا بما هي وظيفه الهرمون الفلاني، ايه الفرق ما بين الغده دي والغده الثانيه، امتى يزيد افراز كذا. الاسئله دي بتشغل دماغك اكتر من السرد. وتالت نصيحه بقى، الامتحان اليومي روتين مش اختياري، دي حاجه اجباريه. بص، ال10 ايام اللي جايين علينا دول لازم تحس فيهم اللي انت في ماراثون بتجري فيه كل يوم، كل يوم في امتحان، ولو مش بتعمل كده صدقني مش هتلحق. طيب ازاي بقى تطبق ده عمليا؟ بص، يوميا بعد ما تذاكر جزء معين خصص ساعتين اعمل فيهم امتحان على نفس الجزء اللي انت ذاكرته. لو ذاكرت كيمياء النهارده يبقى انت تعمل امتحان على اللي انت ذاكرته. طب تاخد بقى الاسئله منين؟ بص، عندك نماذج الوزاره القديمه والكتب الخارجيه المشهوره زي البوكلت وكتاب الامتحان وكتاب الشامل والحاجات دي. بعد بقى ما تخلص الامتحان اللي انت عملته صححه بنفسك وكون صريح مع نفسك، سجل اخطائك بنفسك انت في نوته وسمي النوته دي اخطاء لا تغتفر مثلا، او غلطاتي، اي اسم بقى من دماغك. ولازم ترجع للمعلومه الغلط وتراجعها بصوت عالي وتكتبها في الورقه بتاعتك، لان الفايده مش اللي انت تقعد تحل كتير بس، الفايده اللي انت تقعد تحل كتير وتتصلح وتتطور وتتعلم كل يوم. والنصيحه الرابعه، الورقه والقلم هم سلاحك. المعلومه اللي انت بتقراها بتنساها، لكن المعلومه اللي انت بتكتبها بايديك دماغك بتخليها عندها بطريقه مختلفه. يعني الكتابه النشطه بتساوي تثبيت طويل المدى. فانت بعد ما تراجع كل فصل ابدا اقفل الكتاب واكتب كل العناصر المهمه بايديك. مش عايزك تكتب كل حاجه بالنص، مش لازم، اكتب بس العناوين الاساسيه والعلاقات بين المفاهيم والقوانين المهمه. ولو عملت كده كل يوم هتيجي ليله الامتحان عليك هتلاقي معاك كشكول كده فيه عصاره معلومات، هتبص فيه براحتك بقى ليالي الامتحان. يعني بكل بساطه انت لازم تخصص ملف لكل ماده، تكتب بقى فيه تلخيص سريع واسئله صعبه انت حلتها ومفاهيم لازم تراجع عليها ليله الامتحان. والنصيحه الخامسه بقى والاخيره، صحتك النفسيه بتساوي فرصتك انك تكمل. بص، في ناس دلوقتي حاسه ان هي ضايعه ومش هتلحق ومش هتعرف تجيب كليه، وكل ما تفكر في الامتحانات جسمها بيتعب وبيقفل. فانا عايزك كده تقعد وتهدى وتسال كل اللي دخلوا كليات قمه قبلك هم عملوا ايه؟ هيقولوا لك ان هم زرعوا ثقه جواهم بنسبه 100%، بعدوا الخوف عنهم، اهتموا جدا بصحتهم النفسيه، الموضوع انتهى. فانت لازم تطمن نفسك ولازم تتاكد ان انت لو حليت النهارده 3 امتحانات اكيد هتحل بكره 4. لو جبت النهارده 65% في نموذج اكيد بكره هتجيب 75%. فالنجاح عباره عن رحله
مش لحظة. انت ولا حد هيحارب مكانك ولا هيذاكر مكانك ولا هيخش يمتحن مكانك، انت اللي هتعمل كل ده بنفسك. فركز على ال5 حاجات اللي قلتلك عليهم النهارده كويس جدا. رقم 1 اقفل التشتت، 2 ذاكر صح، و3 امتحان يومي، 4 راجع بايدك، و5 طمن نفسك وخليك مؤمن بنفسك. وبكده بقى نكون وصلنا لنهاية الفيديو بتاع النهارده، واكيد انا مستنيك تكتب لي في الكومنتات تحت انا بدأت النهارده وهوصل باذن الله. ما تنساش بقى اللايك والسبسكرايب. دمتم في امان الله سالمين امنين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.